الشاعر ديال الخرقة، قلتي لي هو ايضا يعتبر من اخطر الاصحاب. نعاود لان الامر ما تسمعناش عز الدين، السحر ديال الخرقة. ديال الخرقة، هاد السحر ديال الخرقة حتى هو راه خطير. علاش؟ منين تيجي هاد السحر ديال الخرقة؟ وعلاش سموه الخرقه؟ هو ديك الماني ديال الراجل، ملي تيكون الراجل ولا الولد ولا الشاب تيكون مصاحب مع شي وحده، تيكون نعس معاها، انا نهضروا بالدارجه، تيكون نعس معاها، تيمارس معاها الجنس، une fois تي يجيب الشهوة ديالو، ضروري تمسح بواحد الشربه، تعطيه شي شربيطه ولا شي كنينيكس، فهمتي؟ ولكن اللي تيقول لك انا لا، ما انا ما غاديش هذيك الماني ديالو داك الشيء، لا، انا راه ما غتاخذوش واخا ما عرف شنو، ولكن تيبقى عندها في الفرج ديالها. غتقولبو تقولبو تقولبو تقولبو، ما يكونش. شحال من واحد جا عندي قال لي: لا اخاي، كيفاش؟ وانا راه حضيت وانا راه مسحت في كلينيكس وكلينيك خرجتو معايا. لا يا معلم، من خرجتي مع كلينيكس ولا مش، واش حق ديك تحضي؟ انا اش حق ديك تحضي؟ ما غتحضيش. اذا هذيك الماني تتشد هذيك الخرقه، هي تتشد هذيك الطرف ديال الثوب، تتمسح فيها هذاك الماني، صافي، تتشدو وتدي عند الشوافه، تدير فيها ديك الطقوس ديال الخرقة وصافي. ديك الخرقة تتبات اللي كاملة وهي شاعله الشموعات وهذا، وشاعله ديك الخرقه، محدا هي شاعله ديك الخرقه، هو مسكين تيطربخ. الخدمة ديالها صعيبه. الخدمة ديالها هي صعيبه، ولكن هي الخدمة ديالها ماشي بحال السحر. الخدمة ديالها تتكون في هذيك الفتره، فهمتيني؟ انه هيجي خاصو يجي عندي يشوفها، يجي عندي يشوفها، صافي تيبرد. خدمتي؟ لا لا، ما خدمتش انا، ما كنتش نخدم الخرقة انا، لا لا. واش انا نمشي تجيب لي وحده الخرقة ديالها؟ ولا انا كنت نخدم شي حاجة اللي هي من غير هذا الشيء هذا، فهمتي؟ واش فهمتي كيفاش؟ بحال مثلا نعطيك مثال، بحال مثلا تجي انا الخدمة ديالي، مثلا تجي عندي مثلا شي وحده ولا هذا، تقول لي مثلا: انا هذاك راه صاحبي، وانا راه دوزنا واحد الفتره، كان موعدني بالزواج، فهمتي؟ على حسب المعلومات اللي تعطيني هي. ولكن انا ملي تندير نهز تلقى داك الشيء كامل، داك الشيء كاين اللي تقولوا صح وكاين اللي كذوب. وتنقول لها: دابا انت شنو بغيتي من هادشي كامل؟ شنو بغيتي من هاد السيد؟ تقول لي: هاد السيد هذا بغيتو يبقى يشوف فيا انا، فهمتيني؟ يبقى يشوف فيا انايا. تخليه يشوف فيها غير. فعلا، تتخليه تبقى يشوف فيها هي، تبقى يعني تخدم له شي امر انت. تبقى هو تبقى يعني تتبقى بحال تنقولوا، فهمتي؟ بحال تنقولوا المملوك، تولي تتملكو، تولي ديالها خاص، ما يشوف حتى شي وحده، واش فهمتي؟ لا تنسوا متابعتنا على باقي مواقع التواصل الاجتماعي.